اذا الان غادي نشوفوا تجربه عمليه باش نصيفطوا البروغرام الاردوينو ديالنا. كتلاحظوا هذه هي الاردوينو وهذا هو الكونيكتور يو اس بي ديالها. اذا هذه هي الاردوينو وهذا هو الكونيكتور يو اس بي ديالها. والان البرنامج امامنا. اذا ما علينا الا اننا نركبوا الاردوينو يو اس بي ديالها في الاردوينو. لاحظوا معايا الان الاردوينو كتشعل، دونك كتهيأ انها تستقبل البروغرام كما درنا من قبل. قلنا غادي نمشيو هنا وغادي نديرو تيليفيرسي. فوالا ها هو الان البروغرام غادي يتصيفط، كيدير لا كومبيلاسيون عاد كيصيفط. ها هو بدا كيصيفط. لاحظوا معايا دوك البولات كيشعلوا، دونك البروغرام تصيفط. الان هو البروغرام تصيفط جاهز على انه يخدم. كما قلنا حنا ركبنا البولات في البات 0 وال1 وال2 3 ياك. دونك غادي نشدو نركبو تما لي ليد. فينا هما هاد لي ليد؟ دونك لاحظوا معايا هادي ليد، هادي هي ليد واخا ما كتبانش مزيان. دونك هادي هي لا ليد. عندي واحد لا ليد خضراء، عندي ليد هادي زرقاء، جوج ديال لي ليد زرق. دونك عندي 3 ديال لي ليد. دونك ماشي بالضروره نركب 4، نركب غير 3. عندي كذلك دونك هذه هي الاردوينو. دونك هذه هي الاردوينو. هادو لي ليد ديالي هما هادو. اذا هادو هما لي ليد ديالي ياك. هذه هي الاردوينو ديالتنا. كاين عاوتاني كنوجد هاد السلوكه هادو باش يمكن لي نكونيكتي الاردوينو مع هاد لي ليد. باش كنستعملو واحد سو كون ابل بلاك ديساي. هي هادي. هاد بلاك ديساي رخيصه، كدير شي 50 درهم هكا تقريبا. فيها لي ترو. هاد لي ترو هادو كيكونوا يعني كيكونوا مثلا باش كنهضروا مثلا على هاد لالين مثلا كتكون ملاقيه بيناتهم 5 ديال لي ترو ملاقين، عاود هاد لالين ملاقين وهاد لالين ملاقين. هادي كتنفعنا باش كنديرو تيست. اذا هادو الخمسه هادو اللي دائما سميتو فيرتيكال، هادو كاملين ملاقين. لا حطيتي مثلا هنا بحال حطيتي اللي تحت منها، ولا حطيتي اولا الا حطيتي دابا هنا وحطيتي في هذيك اللي حداها ما ملاقينش. اذا اشنو غادي نديرو؟ لاحظوا معايا. اولا غادي نحط لا ليد ديالي، نشد لا ليد الخضراء، غنشوف فينا هو لاماس. اذا لاماس هو كيبان ليا هو على يدي اليسار. دونك نعقل على ان لاماس كاينه من هاد الجهه اليسار. هويتكم كيفاش كتعرفوا لاماس. حتى هادي حتى هاد لا ليد لاماس نديرو حتى هي على اليسار. لاحظوا معايا كنركب في لي دو بات. عاوتاني هادي لا ميم شوز، جوج حفاري، وحده ما ملاقينش هادوك جوج حفاري، لكن الخط اللي جاي كيكون ملاقي. يعني مثلا الا بغيت نكونيكتي الباط ديال هاد الخضره اللي على اليمين، هاد 3 الحفاري كاملين فيما حطيت شي سلك تما بحال حطيتها معاه، ولا اللي على اليسار هاد 3 الحفاري اللي عداه. دونك اشنو غادي نديرو؟ قلنا لاماس هو اللي كاين على اليسار. غادي نشد هاد السلوكه هادو. لاحظوا معايا ها هو الاردوينو ياك. غنحيدوها من السي. دونك اشنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو الباط 0. دونك ها الباط 0 ياك. نركب هاد السلك هنا. هاد السلك يمكن لكم هاد السلوك هادو تجيبوهم من الكابل ريزو ديال ار جي 45. نديهم وكتحطهم. دونك كنحطهم هنا في البليس، ما نحطوش في لاماس. صفر
دابا غادي نهزو عاوتاني نحاول نقرب باش يبان لكم مزيان. دونك دابا غنهزو نحطو عاوتاني باط الثانيه، غنحطوها مع لا ليد الثانيه. مكيلصقش هادشي مزيان. حنا دابا غير باش نديرو التجربه. فوالا عاوتاني غادي نمشيو نحطو في الباط الثالثه مع لا ليد اللي على اليمين، ياك اللي على اليمين، اللي على اليمين هو البلس في سي سي، واللي على اليسار كما قلنا هو لاماس. دونك دابا الزيرو والان والدو غادي البلس ديال لي ليد بثلاثة. دابا لي ماس ديال لي ليد فين خصهم يمشيو؟ لي ماس ديال لي ليد خصهم نشوف مثلا هاد لا ماس ديال هاد لا ليد هاد لا ماس ديال هاد لا ليد الا لاحظتوا كاين هنا جي ان دي، كاين عندنا جي ان دي، ها هي هنايا مكتوبه جي ان دي، واحد الحفره فيها جي ان دي. الا هذيك الحفره كتخرجنا ديما جي ان دي لا ماس. دونك غادي نشدو لا ماس نيت من الاردوينو مزيان. دونك دوزنا دابا لا ماس لا ليد الاولى، خصنا ندوزو لا ماس لا ليد الثانيه والثالثه. ما يمكنش ماشي نجيبوها من هنا، ممكن نجيبوها من عند لا ليد الاولى. دوز لا ماس لا ليد الثانيه، وكذلك لا ليد الثانيه دوزنا لا ماس لا ليد الاولى. سمحوا لي لانني شاد الكاميرا بيد وكنخدم بيد وحده، داكشي علاش. دابا الاردوينو ها هي خدامه فيها البروغرام، دوزنا فيها البروغرام ودوزنا سلوكا الكارت بلاك ديسي ودرنا 3 البولات. ما عنديش البوله الرابعه، عندي وحده محروقه. الا قلبتوهم وما يشعلوش ديروا بالكم، الا ما بغاوش يشعلوا عرفوا نقدر تكون قلبها ولا ما خداماش. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نركبوا الاردوينو مع البيسي. ما غاديش نصيفطوا البروغرام لان البروغرام صيفطناه، ممكن تعاود تصيفطو ماشي مشكل، لكن الاردوينو خصها باش تخدم خصها لاتونسيون، لاتونسيون ديال 5 فولت. منين تجيبها؟ اما تجيبها من اليو اس بي مباشره مع البيسي، اولا لا بغينا ما تكونش اتونسيون مع البيسي، يعني ماشي اردوينو بالضروره خصها يكون بيسي باش تخدم، خصها تكون تخدم بوحدها. دونك خصها ليمونطاسيون ديال بوحدها. ليمونطاسيون ديالها كناخذوها من هنا. هنا نورمالمون كتاخذ 5 فولت، لكن يمكن لك تركب واحد ترانسفورماتور ديال 12 فولت. كيفاش؟ وهي الاردوينو كتقولنا كتخدم ب 5 فولت تركب ليها 12 فولت، اذا غتصوتيها لا. تابع معايا مزيان، هي السيركوي كله كيخدم ب 5 فولت، يا 0 يا 1، يا 0 فولت يا 5 فولت. مي هنا ديري لك واحد الكونيكتور اللي قبل ما كتوصل لا طونسيون هنا لداخل داو لك سو كون ابل ان ريدكتور دو طونسيون. شنو هو هذا ريدكتور دو طونسيون؟ حنا ما غاديش نشرحوه دابا، حنا ما كنمشي ماشي في الحصه ديال لافو ديال الالكترونيك انالوجيك، ان شاء الله غادي نديرو شي سي عليها. لكن هاد ريغولاتور ريغولاتور دو طونسيون الا دخلتي لي 12 فولت كيخرج 5 فولت، الا دخلتي لي 7 كيخرج 5 فولت، الا دخلتي لي 8 فولت كيخرج 5 فولت، الا دخلتي 16 فولت يخرج 5 فولت. علاش كيدير هذاك؟ باش كيعطيك واحد لا طونسيون ستابل 5 فولت ستابل، ما كتطلع ما كتنزل، واخا تكون لونطري كتطلع وكتنزل. هادشي علاش ممكن ندخلو هنايا من 5 فولت حتى 16 فولت، ما نفوتوش 16 فولت، لكن ايفيتي انا كتدخل 5 فولت لان 5 فولت انسوفيزون باش يخدم داك الريغولاتور. لان الريغولاتور شنو كيدير؟ كيقطع لا طونسيون. كتجي مثلا 8 فولت كيلوح 3 كيدخل 5، فين كيلوح ديك 3؟ ديك 3 نورمالمون كيلوحها سو فورم دون شالور، يعني سخونيه، كيديسيبيها بالسخونيه، كيفرغها بالسخونيه، كيبدا يسخن، ديك السخونيه ديالو هي كتفرغ ديك 3 فولت. اذا ما تفوتش 16 فولت لان كتحرقو هو، ولا حرقتي يقدر دوز مباشره الطونسيون وتريب الحفله كامله. حنا بغينا نشعلو بولاط تصدق مريب الحفله كامله. اذا ممكن تستخدم واحد لا طونسفورماتور ديال 12 فولت، هذوك لي طونسفورماتور ديال شارجو ديال تليفون ولا نوكيا، شي طونسفورماتور يكون بعقلو عاوتاني ماشي اي طونسفورماتور. دونك دابا حنا غادي نشعلو ناخدو لا طونسيون من البيسي اون فوا غادي نركبها تولي خدامه. فوالا ها هما البولات كيشعلو مزيان، كتشعل الاولى الثانيه مجهده.
نورمالمون خصنا ندير واحد هانتي الاولى خفيفه، الثانيه مجهده بزاف، الثالثه شويه مجهده، لان نورمالمون خصنا ندير ريزيستانس باش تليميتي شويه لو كورون، باش ما يتحركوش لي ليد، لان لا ليد عندها واحد لو كورون ماكسيموم خصهاش تفوتها الا فتيها تحركها. دونك دي ريزيستانس ممكن تركب لي ريزيستانس اون سيري، غنشوفوا هادشي من بعد ماشي مشكل، ولا ما غاديش تحرك، ما يتحركوش فهمتي، ما يتحركوش، ما كنظنش انهم يتحركوا. ممكن نجربوا ديروا التجربه وتجربوها، وان شاء الله الدرس الموالي غادي ندخلوا عاوتاني شي حاجه، نزيدوا واحد شويه، نزيدوا واحد شويه، واحد الخطوه بسيطه. نتمنى ان التجربه تكون جميله وعجبتكم وطبقوها. اذا موعدنا الدرس المقبل ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.